ربما كذلك كان حديث في الكواليس حول المنتخب الجزائري يعني أنت سعيد ربما بإقصاء المنتخب الجزائري. لا، تألمت لإقصاء المنتخب الجزائري وتألمت لمستواه الباهت. ولكن هو راه كان باغي المنتخب الجزائري علاش عارفو ضعيف. اللهم يطيح معنا هو في الدمي فينال وما يطيحش معنا هادشي اللي كاين اسمه ودي الله أعلم. صحيح هادشي والله الا صحيح. 4 لعابه مضروبين، 3 موقفين، هي 7 من الفريق الاساسي. كون بقى على الكلام ووصلت هذيك الحب ليه الجزائريين يوصلوا للدومي فينال، كره غدا داخلين باقي ما شدنا لا خلعه لا. ولكن نهضروا كره المنتخب الجزائري أبان عن ضعف كبير في المباراة. لا شوف أمين، ما ألمني شكون اللي ما بانش ضعيف قدام نيجيريا؟ غدا إن شاء الله. شكون اللي ما بانش ضعيف قدام نيجيريا؟ ها؟ تا فرقه ما بان ضعيف، كلهم بانوا ضعاف قدام نيجيريا. ما شاء الله نيجيريا اللي غيبانوا ضعف ضد المغرب إن شاء الله. الله غدا لكن ما ألمني هو المستوى الباهت ديال المنتخب الجزائري. مستوى ضعيف جدا، واللي زاد في الألم ديالي أكثر هو التعامل ديال الإعلام الجزائري مع هاد الهزيمة. تصور أن المنتخب الجزائري ما كاينش، المنتخب النيجيري داير ما بغى في المقابلة. شنو كاين التحكيم، كاينه مؤامرة، كاين هذا. لو فكرنا بهذا المنطق ديال المؤامرة، نمشيو سيدي حنا بالمنطق ديال المؤامرة، بغينا نتآمروا. إلا بغينا نتآمروا راه خصنا ندوزو المنتخب الجزائري، لأن عدد الإصابات اللي فيه ونوعية اللاعبين المصابين وعدد اللاعبين اللي عندهم الانذارات. ولو كنا بغينا نتآمروا عليهم كنا نزيدوا عاون طالما كيهضروا على المؤامرة مع الحكم، ونقولوا الحكم أيضا يعطي الصفرة الثانية لبعض اللاعبين الآخرين. غندخلوا نلعبوا مع الجزائر بي، يعني قبل ما نتعوضوا في الكراسة في التيران غيكون ربحنا بواحد 4-0. دونك هاد التفكير ديال المظلوميه ديال المؤامره راه عيب يكون باقي في المرحله هذه اللي وصل ليها الانسان في المستوى الفكري، في المستوى ديال النزاهه، في المستوى ديال النقاش. كان المفروض انا شفت بعض الاخوان الجزائريين شكرا لك، لا المنتخب النيجيري قوي صحيح بالفرديا جماعيا دفاعيا في وسط الميدان الى غير ذلك. هذا هو النقاش اللي يكون مؤامره. شكون غيتامر عليك وانت اضعف من المنتخب النيجيري؟ ربما الضعف ما كانش فقط في ارضيه الميدان، فكان المنظومه كلها كانت ضعيفه. بيان سور لا جمهور، شفنا الشغب اللي كان في الملعب، لا لاعبين، التعدي على